بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الأمي العربي الكريم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. أيها الأحبة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوه حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن تقوى الله عز وجل هي السياج المتين والحصن الحصين والدرع الواقي الأمين من الفتن والمحن والبلايا. أحبتي في الله، لقد جاء الإسلام وهو الدين القويم والصراط المستقيم. جاء بنظام شامل ونهج كامل صالح لكل زمان ومكان، حقق من خلاله الحياة الهادئة التي يطمح إليها الناس في مجتمعاتهم. جاء الإسلام أحبتي في الله وأمر بحفظ الضرورات الخمس التي أجمع الرسل والأنبياء قاطبة على أهميتها وضرورة حفظها ورعايتها. وهذه الضرورات الخمس هي حفظ الدين والنفس والعقل والعرض والمال. هذه الأمور هي قوام حياة الناس، بحفظها صلاح أحوال الناس، وبإهمالها والتفريط فيها فساد الكون واضطراب الأمور وانتشار القلق والفوضى والانحلال. وقد رتب الإسلام كل الضمانات اللازمة والسبل المختلفة التي تكفل حفظ هذه الضرورات الخمس، كما رتب الجزاء الرادع والوعيد الشديد لكل من كان سببا في ضياع أو فقدان أي من هذه الضرورات الخمس. ومن ثم فإن حفظ مصالح العباد وتحقيق الحياة الآمنة الكريمة المطمئنة لهم أعظم مقاصد الشرع، لأن الأمن في الأوطان والسلامة في الأبدان نعمة عظمى ومطلب عظيم تسعى إلى تحقيقه الأمم والشعوب، ويطمح إليه الأفراد والمجتمعات على مر العصور، ويأنس به كل من ينشد الراحة والاستقرار. لا يهنأ للناس عيش بدون الأمن، ولا يقر لهم قرار عند فقده. فالأمن أحبتي في الله هو السبيل إلى الطمأنينة، وهو الطريق إلى الرخاء والاستقرار. في ظله تحلو الحياة وتصفو وتطمئن النفوس وتهدأ القلوب ويهنأ النوم والطعام والشراب، ويعيش الناس راحة البال وسعادة الآمنين. وصدق الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حين قال: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها.
هذه النعمة العظمى وهي نعمة الأمن لها أسس ولها دعائم تقوم عليها، ويأتي في مقدمتها الإيمان بالله عز وجل وإفراده بالتوحيد والاستقامة على العمل الصالح. فكما قال الله عز وجل: فالذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الإيمان بالله عز وجل والبراءة من الشرك يحمل كل فرد في المجتمع المسلم أن يكون عينا ساهرة ويدا حافظة أمينة ونفسا رحيمة مشفقة ساعية في اجتناب كل ما من شأنه أن يؤذي المسلمين أو يسبب لهم الخوف في أعراضهم أو أنفسهم أو أموالهم، فضلا عن الاعتداء عليها وإزهاقها. المؤمن الصادق في إيمانه يكون مأمون الجانب، يخاف من الوقوع في الذنوب والمعاصي فضلا عن الجرائم والاعتداء، لأن خوفه من الله سبحانه وتعالى ومن عذابه يردعه عن ذلك. وإيمانه بالله عز وجل يحول بينه وبين الوقوع في الجرائم أيا كان نوعها. وقد قالها هابيل لأخيه قابيل منذ فجر التاريخ عندما أراد أن يقتله: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فخوف الله عز وجل يمنع من الوقوع في الجرائم. أما الظالمين الذين لا يخافون الله عز وجل فمصيرهم إلى النار، أعاذنا الله عز وجل وإياكم من ذلك. الكفر بالله عز وجل والشرك به والبعد عنه وعن شرعه من أعظم أسباب تقويض الأمن في المجتمعات وزعزعة مقوماته في النفوس. وهنا يسهل ارتكاب الجرائم والاعتداء على الحرمات وإزهاق الأرواح وإهدار الأموال. قال الله عز وجل: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. وإن أعظم دليل على هذا حياة الجاهلية الماضية التي أدركها الإسلام فأزالها، حيث كان العرب قبل الإسلام يعيشون حياة الفوضى والاضطراب، لا أمن ولا أمان. كانت الحروب تنشب بينهم لأتفه الأسباب فتستمر قرونا طويلة لا تنطفئ نارها، ويحدث السلب والنهب والقتل دون ضابط أو زاجر، لا أمن ولا أمان ولا راحة ولا اطمئنان. كانت كل قبيلة تعيش في قلق دائم وخوف مستمر من القبائل الأخرى المجاورة، إلى أن جاء الإسلام بأمنه وإيمانه فأمن الناس فيه على أرواحهم وممتلكاتهم. وبشرهم الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام إن هم استقاموا على دعامتي الأمن، الإيمان بالله عز وجل والعمل الصالح، أن يتحقق لهم الأمن المنقطع النظير، وأن يجعلهم الله عز وجل خلفاء الأرض، وأن يبدلهم من بعد خوفهم أمنا. وفي ذلك يقول الله عز وجل: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. كذلك يا أحبتي في الله، فإن من ركائز الأمن ودعائم استتبابه في المجتمع الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والنصح لله عز وجل ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. هذا هو صمام الأمان للمجتمع، وهو عماد الدين الذي فضلت به أمة الإسلام على سائر الأمم. به أي بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر تستصلح أحوال المجرمين والمفسدين وتتقى به أسباب الهلاك وتدفع به البلايا عن المجتمع المسلم. قال الله عز وجل: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض. ينهون عن الفساد في الأرض، أمر بالمعروف ونهي عن المنكر. كذلك يا أحبتي في الله، فإن اجتماع الكلمة ووحدة الصف وترك التنازع والتخاصم وتحقيق الأخوة الإسلامية الحقيقية القائمة على التراحم والتكاتف والتعاون ونبذ الفرقة والاختلاف والالتفاف حول القادة المخلصين والبناة المصلحين واحترام الدعاة والعلماء والآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر من أعظم أسباب تحقيق الأمن والاطمئنان والقوة التي تدفع عن الأمة العدو المتربص والخصم المتجهز للانقضاض عليها والنيل منها في مراحل ضعفها وتنازعها. قال الله عز وجل: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولذلك يا أحبتي في الله، حين قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وأراد أن يؤسس دولة الإسلام أقامها على التآلف والإخاء، فألف بين الأوس والخزرج الذين تقاطعوا وتحاربوا أعواما وقرونا، وآخى بين المهاجرين والأنصار، حتى قال الله عز وجل فيهم: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أشداء على الأعداء ولكنهم فيما بينهم يتراحمون ويتعاونون ويتكاتفون. هذا هو السبيل إلى إقامة الدولة الإسلامية القوية. أما التنازع والاختلاف والفرقة والتشدد بالعصبيات الجاهلية فهذا يدمر الأمة ويضيعها. وإذا كان الإسلام أحبتي في الله قد كفل ما يحفظ الأمن ويذيبه على المجتمع المسلم، فقد حرم كذلك كل ما يناقضه، فحرم الاعتداء على الأموال والأعراض والأنفس وإزهاقها وإيذائها، وجعل عقوبة من يزهقها النار تكريما وصيانة لهذه النفس البشرية، وجعل من قتل نفسا بغير حق كمن قتل الناس جميعا. قال الله عز وجل: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض
فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. أراد الإسلام من ذلك أن يحقق لأتباعه أفرادا ومجتمعات، أراد أن يحقق لهم حياة هادئة آمنة مستقرة مطمئنة، ورتب الجزاء الرادع على المجرمين والمفسدين ولكل من تسول له نفسه أن يعبث بأمن المجتمع المسلم. فقال تعالى: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. توعد الله عز وجل لمن يفسدون في الأرض بالعذاب الشديد في الدنيا وفي الآخرة، بل لقد ذهب الإسلام أبعد من ذلك بكثير، حين جعل مجرد ترويع الآمنين عقوبة جريمة تغضب الله عز وجل، وجعلها من الإفساد في الأرض. ترويع الآمنين. روي عن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أنهم كانوا يسيرون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فنام رجل، فذهب بعضهم إلى حبل كان معه فأخذه، ففزع الرجل، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. تأملوا أحبتي في الله، حرم النبي صلى الله عليه وسلم ترويع الآمنين، فما بالكم إذا انضم إلى هذا الترويع القتل والإزهاق للأرواح والتدمير والإهلاك للممتلكات. لا شك أن الإثم أعظم والوزر أشد والعقاب أنكى. روى عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حمل علينا السلاح فليس منا. تبرأ منهم النبي عليه الصلاة والسلام. من حمل علينا السلاح فليس منا. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. هذا هو المسلم. سلم المسلمون من لسانه من سبهم أو شتمهم أو التعرض لهم بأشنع الألفاظ، وسلم المسلمون من يده بضربهم أو الاعتداء على بدانهم. سلم المسلمون من لسانه ويده. والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه. إذا أراد الإنسان أن يهاجر فعليه أن يهجر ما نهى الله عز وجل عنه. هذا أحبتي في الله يوضح لنا مدى شناعة هذه الأفعال الإجرامية في ميزان الإسلام. المسلم الحق المنتسب إلى الإسلام بصدق لا يمكن أبدا أن يكون معول هدم أو تخريب أو إزهاق للأرواح أو إهدار للممتلكات أو ترويع للآمنين. والإسلام بريء من هذه الأفعال حتى وإن ادعى هؤلاء أنهم مسلمون. ما كان مقصد الإسلام يوما إزهاق الأرواح أو إهدار الأموال أو الاعتداء على الحرمات، بل إن الإسلام جعل أعظم مقاصده حفظ الدين للمسلم وحفظ عقله وحفظ عرضه وحفظ ماله. هؤلاء الذين يعتدون على الناس، هؤلاء الذين يفسدون في الأرض، لا يعلمون أنهم في الحقيقة إنما يذهقون أمن أنفسهم
وأولادهم وأهليهم قبل أن يزعزعوا أمن المجتمع، لأنهم جزء من هذا المجتمع. فإذا عاشوا في الأرض فسادا فإنهم يزعزعون أمن أنفسهم وأولادهم وأهليهم قبل غيرهم من أبناء هذا المجتمع. إن نعمة الأمن يا أحبتي في الله نعمة عظمى لا يعرف قيمتها إلا من اكتوى بنيران الفتن وعاش حياة الفوضى والاضطراب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم على مجتمعنا وأمتنا الأمن والأمان، وأن يحفظها من كيد كل كائن، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.